السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. في الفترة الأخيرة بدأت سامسونج بإرسال تحديثات واجهة One UI 8.5 لأجهزة سامسونج المتوسطة والفوق متوسطة والأجهزة منخفضة المواصفات. لاحظت على جروبات سامسونج إن فيه اهتمام مبالغ فيه بالواجهة دي، خصوصا بخاصية إمكانية تعديل ستارة الإشعارات أو الكنترول بانل. أول ما نزل التحديث كنت متضايق جدا لأن ما كنتش لاقي طريقة أضيف بيها بعض الأزرار أو الأيقونات لمنطقة الإكسباندبل أريا أو المساحة اللي متحددة في المنطقة دي. المنطقة دي في One UI 8 كان متاح بالنسبة لي أضيف إليها أو أحذف منها أزرار زي ما أنا عايز، لكن في التحديث ده ما لقيتش اختيار يخليني أضيف للمنطقة دي زراير تانية أو اختيارات تانية. كل المتاح أو اللي الناس بتحتفل بيه هو إمكانية تعديل حجم وأماكن الأزرار الأخرى زي ما احنا شايفين بالشكل ده، لكن محدش بيتكلم خالص عن إزاي أضيف أزرار للإكسباندبل أريا. طيب نيجي للموضوع اللي الناس كلها بتتكلم عنه وهو إمكانية تعديل الأزرار الرئيسية. الواجهة دي بتسمح لك إن أنت تعدل على أماكن الأزرار أو حجمها وترتيبها بالشكل ده. هتيجي عند العلامة دي اللي هي زي ما تكون تخينة شوية أو فيها بروز وتضغط عليها مطولة. بعد كده تعمل منها عملية سحب وإفلات علشان تقدر تتحكم في حجم الزرار زي ما احنا شايفين. تقدر بعد كده تسحبها لتحت أو لفوق علشان تخلي الزر بالطول أو بالعرض. نيجي برضو على زرار تاني نسحبه لتحت. تقدر بعد كده تعمل عملية نقل للزرار بالشكل ده. تقدر تعيد ترتيب الأيقونات نفسها أو الاختيارات. وهو ده الموضوع اللي عامل ضجة كبيرة قوي على الجروبات، وإزاي نعدل الأزرار وإمكانية تعديل لوحة التحكم. تقدر برضو تحذف زر معين أو اختيار معين من علامة الناقص اللي هنا دي. كمان تقدر تدوس هنا على علامة الزائد دي وتدوس اد كنترول أو إضافة وحدة تحكم. هتجيلك الاختيارات الرئيسية اللي انت بتختار منها علشان تعمل إضافة لاختيار معين أو زر معين. بعد ما تختاره بالسحب والإفلات برضه هتحطه في المكان اللي انت عايزه، وتقدر تتحكم في حجمه أو مكانه من خلال العلامة اللي هي إيه اللي واضحة قدامنا بالشكل ده. نيجي بقى للموضوع المهم وهو الاكسباندبل اريا او اللوحة القابلة للتمدد اللي هي هنا. هنلاحظ هنا ان احنا لو دوسنا على ايديت مفيش اختيار غير حذف، مفيش اضافة. يعني كل الاختيارات المتاحة ان انت تحذف خانة معينة بالشكل ده. مش متاح بالنسبة لنا زي الواجهة اللي فاتت ان انا اعمل اضافة من هنا. طيب علشان تضيف خانة للاكسباندبل اريا هتعمل ايه؟ هنيجي تدوس في الاختيار اللي تحت بتاع اد كنترول او اضافة تحكم، وبعد كده نيجي على الاختيار اللي انت عايزه. انا بالنسبة لي مثلا هختار الاولويز اون ديسبلاي. بعد كده تعمل سحب وافلات وتسيب الايقونه في الاكسباندبل اريا نفسها. هتلاقي الاكسباندبل اريا دي اتفتحت وبقى متاح بالنسبه لك ان انت تضيف ليها الاختيار اللي انت عايزه. ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون الفيديو مفيد. ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناه، ولو عندك اي استفسار اكتبه لي في التعليقات. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.